غادي نوريكم واحد المعلومة زوينة وان شاء الله تعجب المشاهدين والخوت والحباب. كنمشيو كنتقداو هاد dessert واحد المحل بعيد على الاقليم اللي كنسكنو فيه تقريبا شي 10 كيلومتر 15 كيلومتر. هاد البلاصة سميتها تبع لاريوخ، واللي يعرفها يكتبها لنا في commentaire. ها فيها التفاح، فيها بوعويده، هادي tienda كتبيع كلشي تقريبا، التشين تبيع الخضرة تبيع كلشي، ولكن الرخيص هو التفاح والبوعويده. وملي كيكون temporada ديال الخوخ الشهديه حتى هو كيتباع بهاد الثمن هذا، وكاع الناس اللي كيتقداو من هاد البلاصة هادي، ولكن قليل اللي كيعرف هاد البلاصة وكثير اللي ما كيعرفهاش، ولكن يمكن ولا العكس، كثير اللي يعرفها والاخر ما يعرفهاش. القناة هي مهاجر بإسبانيا. السلام عليكم، اتبارك الله عليكم، تحية طيبة لجميع الخوت والأحباب والعائلة. اليوم واحد النهار ممطر بزاف وفيه الخير والبركة والتيسير. اليوم السبت، بغينا نتوجهو واحد البلاصة فين كيبيعو ال fruta ولا ال dessert بنفس الثمن وثمن مناسب. وهي هاد البلاصة اللي حنا فيها إقليم نافارا، والبلاصة اللي غادي نمشيو لها سميتها لاريوخا. بحال نقولو كل région بوحدها، بحال ساراغوسا بوحدها ولاريوخا بوحدها، نافارا بوحدها، كاتالان بوحدها، الباسك بوحدو، كل واحد بوحدو. بعيدة بشي 15 كيلومتر، casi 15 كيلومتر، casi تقريبا 15 كيلومتر من هاد ال pueblo فين كنسكن حتى البلاصة فين كيتباعو ال dessert ولا fruta ولا اللي بغيتو، تفاح وبوعويدة، الشهدية، الخوخ. ولأن هادو كاع هاد الشهدية والخوخ وهادي في واحد ال temporada ديال الصيف، من شهر 6 شهر 5 كيكون واجد هادشي حتى شهر 9 8. أما في التالي كاع اللي كيبقى غير بوعويدة والتفاح، التفاح الأحمر وبوعويدة والتفاح الأخضر. ها شادين الطريق، ها شوف تا مشمش ممطرة، الأرض فازقة، ولكن غادي نتوقفو في واحد البلاصة فين كاين الطاقة الشمسية. غادي نتاهما نشاركهم معكم ان شاء الله، واللي عجبو الفيديو يكتب لنا في commentaire، واللي ما عجبوش ما عندنا ما نقول له. اي حاجة كنديرها حتى كنكون انا راضي بها، وكنبغي الناس تا هو يكونوا راضيين بها، وكندير اي فيديو، وكنتمنى من الناس الخوت يكون هذا الفيديو في حسن الظن للجميع. واللي ما عجبوش الفيديو يكتبوا لي في commentaire الا عنده شي موضوع، ولا عنده شي نصيحة، ولا عنده شي حاجة جديدة، ولا يقولها لنا، ما كان حتى شي مشكل. حنايا هاد القناة منها كنتعلمو، ومنها كنستافدو، ومنها كان الناس كنبغيو هما يستافدو معنا. الا انت عندك شي حاجة جديدة وبغيت تقولها راها فيها غير الخير والاحسان، قولها باش هاد المعلومة نوصلوها للناس اللي بغى يتعلمها ولا يعرفها. يا حنا صورنا لكم الطاقة الشمسية ودوكا شادين الطريق، ها هو حنا قريبا نوصلو. ولا شوف الشتا كي دايرة، شوف الامطار، شوف الارض كي دايرة، الكودرون كي داير، والفلاحة وتبارك الله طالعة الحقها وطريقها. طالعة غير دقة دقة، طالعة غير بال doucement. شوف الشجر الأخضر، شوف الخضورية. ماشي هاد المرة مشيت للمغرب وهو كلشي يابس، ولأن هاد الأمطار اللي صبت هاد الأخير راها قالوا لي الحمد لله القضية راها غادي كتنور. أما من تازة لتحت والله العظيم إلا الدعوة حمرا، الزرع صعيب كاع محروق. الناس اللي عندهم الحواسي وعندهم باش كيسقيو هادوك شوية، هادوك عندهم القطيرة شوية فول وشي جليبينات وهادي. أما مساكن الناس اللي ما عندهم كيستناو الشتا رحمة الله، هادوك قاصحة بزاف. احنا دخلنا ال pueblo ديال ريوخا في كيتباع ال dessert. احنا دخلنا له، ها احنا هادي هي المدينة. قلنا لكم اللي عرفها يكتب لنا في commentaire، يقول لنا واش شكون هذه هي، شكون هاد المدينة شكون. غادي دوكا ندورو، ها حنا درنا، ها حنا وصل ها قريبا نوصلو للكراج مول الفروتة ولا مول ال dessert. ها حنا وصلنا، ها هادي هو طريقو. ايوا كلشي كنوريكم غير اللي بغى يمشي باش يمشي يتقدى ال dessert بنص الثمن. هاد البلاصة معروفة، التفاح وبوعويدة، بوعويدة والتفاح الأحمر والتفاح الأخضر ثمن مناسب، أحسن ما تلقى في السوق. ولكن كاين الناس باش الناس ما نغلطوش الناس، راه ماشي قيت بأن بوعويدة راه شي ماركة ولا شي حاجة رفيعة. هادي غير واحد الماسين كيجيبو الاخر الفروتة ولا ال dessert ولا الفواكه كيجيبوهم، وفي التالي هذاك ماشي ال déchet، هذاك اللي كيبقى لهم ما كتجيش بحال هكا فيها واحد مضروبة شوية، هادي كيبيعوها. ها هي كيخلطوا معاها وحده زوينة وحده شوية وحده شوية وحده شوية، وكيصدروا وكيعطوها لخوتك. وين زوينة بوعويده. ها هي الثمن ديالها شحال. من فضلكم اكياس ديال الفواكه، فاكهة. التفاح حتى هو شوية مضروب وفيه شي حاجة ماشي خامج ولا غير بحال هكا، ما بحال ما كيفوت لهمش التصدير باش يصدروه ولا يصيفطوه لشي بلاصة، ما يقبلولهمش، وكيديروهم في الشكاير بحال هكا وكيبيعوه. هذا مشروع زوين، الا عنده شي واحد كيبيع هادشي ديال ال dessert وهادي. ها هي المصير لداخل شفتهم فراهم كيبقى يبيعونا التفاح بوعويده. قلت لكم الشهديه، البرقوق، مشماش، ولاني في الوقت ديالو. اما الوقت ما بقاش الوقت ديالو، الوقت ديالو كان كاين غير التفاح وبوعويده والشهديه والتفاح الاحمر والتفاح الاخضر، هذا هو اللي كاين في هاد الوقيته هذا. وهذيك هذه كتبيع كلشي. هذا ماسين كبير فيه الماء، فيه الخضرة. ما بغيتش نصور لكم لان كان الناس مجموعين تما، ما بغيتش نصورهم، تخاف ندير شي نظرة خايبة ولا شي واحد يقول لي شي هضرة ما صالحاش وما يعجبنيش الحال.